الفصول يا ولد. يلا يا زول جاي من هناك، جاي متاخر ده، يلا سرعة، يا متاخر كده مالك؟ تفطر سمك انت؟ يلا يا اولاد، يلا يا اولاد خشوا الفصول، قاعدين برا معكم. حصة شنو؟ يا استاذ عماد عليك الله شو الجدول ده؟ الولد ده حصتهم شنو؟ نقول للاستاذ يجي عليهم. يا الله يا اخي. اجيبر اجيبر اجيبر، ده المدير، ده المدير. يا حاج دقيقة يا حاج، ده المدير يا هو. هذا يا حاج. كده تفضل ورينا الحاصل شنو. هذا يا حاج. لقيته في السوق سعيد الكرداقه، قلت له ولد ما مشيت المدرسة مالك؟ قال لي المدير قال دايرة. ده ولدك؟ اي ده ابوي، اي ده ابوي. لا حول ولا قوة الا بالله. انا رسلنا لك نحن. ما كلمني. ما كلمك؟ ما كلمني والله. الواد ده ليه 15 يوم غايب من المدرسة. الليلة ما والله، لكن والله يا ابوي والله قاعد نجي لكن برا برا. تجي برا برا يا حاج. يا اخي ده ولدك ده غبي جدا، غبي. نعم؟ غبي. ولدي غبي؟ غبي. انا غبي؟ لا غبي صح. والله غبي والله يا ابوي. لا لا ابوي والله يا ابوي انا ما يا استاذ والله انا ما غبي. قالوا هذا الشف من ذاك الاسد. ايوه اي صح، ده الاسد ده ابوي انا. يا اخي انا اوريك غباوه. نعم. ولدك ده لا بيعرف يجمع، لا بيعرف يطرح، لا بيعرف يضرب، لا بيعرف يكسب. ده كله عارفه؟ اي والله بعرفه. بعرف شنو؟ انا هنقعد قصاد ولدك يعني؟ اولاد الناس كلهم نخليهم يقعد قصاد ولدك؟ معلش والله ده الكل اللي بعرفه. تعرف شنو يا زلمة؟ بعرفه. يا اخي انا اقول لك مثلا. نعم. يا ولد. اي يا استاذ. ابوك ده ماشي جاب لك من السوق اي دستة بتاع التفاح. اي اكلت منها هنا اربعة. اي الباقي كم؟ الليلة ما بخليك يا ابوي ده يا حاج يا يا ابوي يا حاج يا حاج دقيقة يا حاج. مثلا يا حاج. قال مثلا مثلا يا ابوي. ما تضرب لي مثل زي ده، لان انا ولا جبت 12 دستة لقيت اربعة ما في. يا الله يا جماعة، دي عائلة شنو اللي نحن وقعنا فيها دي؟ يا شباب يا ناس اقول لك السنة اي عشان اضرب لك مثل ثاني. اي يا ولد. ايوه امشي شفنا انا في المكتب ده في اشوفك انت اي في المكتب هناك. اي كويس، اصبر لي بس، اصبر لي. المدير انت قلت يا شباب اذا نبي ناس قالت شغل الشياب كعب خلاص. يا انت يا شباب بس. هاي مشيت والله، ولكن والله المدير مشيت مكتب المعلمات ما لقيتك، ومشيت مكتب المعلمين ما لقيتك، والله فتشتك في المحلات دي جد ما لقيتك. انا شغل الدلعيبه ده، انت دلعيبه ولا شنو؟ يا ابوي انت وقت مشيت مكتب المعلمات هنا شايفك انا ما لقيتك. اي مشيت مكتب المعلمين ده والله برضه ما لقيتك. طيب انا نشوف المكتب الفوق ده. في الفوق ده؟